السلام عليكم، مرحبا بكم في قناتي عالم ام نهاد. وصفة اليوم ان شاء الله راح نديرو فول. عندنا هنايا فول جواز او فول بالمرقه، هذه هي كيما هذا. عندنا هنايا الفول، شوفي نقشرتو نحيلو. هذه كاين اللي يديروه في صوص، كاين اللي يديرو كيما يديروه في صوص به بالقشره تاعو. انا هنا انا ولادي هنا ما يحبوش القشرة تاعو، درتو هكذايا، واللي تحبوا بالقشره ديروا بالقشره. تنحيلو هذا الراس تاعو هنايا، هذا الراس باش ما يطلقلكمش المرورية. نديرو هنا في الماء، نديرو هنا في طاجين ولا كسرونه ولا ندير فيه هنا الماء. هاني دايرته هنا في الماء، وندير هنا عندي زوج tranches تاع قارص نديرهم هنا معاه، ونديرو يغلي فوق النار 10 دقائق ونعاود نرجع ليه. هنايا عندي في كوكوطه حطيتها على النار، نحط هنايا الزيت هكذا، نضيف لها حبه بصل مرابيه، نقليها مليح. هنا في هذه المرحلة تقلي البصل مليح باش يجيك بنين. اللي عندها طوماطيش تاع البطاطا تاع العلب كما نقولوا تضيف لها. انا هنا ما نحبش نضيف الطماطم تاع العلب، ما نحبهاش هكذا، نحب ندير بالطوماطيش تاع الحب هكذا. خليها تقلب مليح. بعد ما تقلى البصل نضيف له هنا في ذي المرحلة هنا انا نضيف طرف دجاج. اللي عندها viande hachée دير viande hachée، اللي عندها اللحم دير اللحم، اللي عندها الدجاج دير الدجاج، اللي ما عندهاش ما ديرش. وعندي زوج وريقات تاع رند هكذا، قليهم مليح. كلش اختيار، شي قلي الماكلة تاعك قليها مليح، كي تقليها تجي بنينه. voilà هنا نعاود نقول لكم، قلت لكم هنا مع البصل ديروا مغرف طماطم تاع علب، قليها مليح مليح باش الماكلة تجيك بنينه، حتى وما ديريش اللحم ولا ما ديريش الدجاج تجي الماكلة بنينه. هكذا هنا اختياري، ديري اللحم ديري الدجاج ديري viande hachée ديري ال dinde دير كيما تحبي هكذا. voilà ونضيف هنايا زوج حبات طماطم مربيه هكذا. انا نحب الطماطم، نطيب الطماطم بزاف تاع الحب، نتوما بغيتو تضيفوا وفي نفس الوقت صحية هكذا. خلوها تتقلى هكذا مليح باش تعطينا بنه مليحة هكذا، ونعاود نرجع. هنايا نضيف 3 سنينات ثوم مربيين هكذا، اليوم ان شاء الله درت لكم هذه الوصفة تاع الفول جواز او بالمرقه. وكاين وصفات بزاف تاع الفول، الفول عنده وصفات، يعني كاين تاع طبيخه، كاين ان شاء الله في الايام القليلة القادمة ان شاء الله نجربوه هكذا. ونزيد هنايا عندي قزبر، هذا قزبر مربي كونجليتو هكذا، الفول يحب القزبر. نضيف هنايا الفول اللي كنت غليته من قبل، ها هو الفول اللي كنت غليته من قبل نضيفه هنا معاه. هذاك ال tranche تاع القارص اللي درتو معاه هي يخليه محافظ على اللون تاعو، ما يكحالش الفول هنا، ما يكحالكش هكذا. نقليه مليح. هنا في هذه المرحلة انا راح نزيد الخضرة. انتي تحبي ما تزيديش الخضرة، تخليه كيما هكا وتخليه يتجمر وتخليه يطيب normal. انا هنا نحب نزيد الخضرة. voilà زدت هنايا حبه بطاطا وحبه زروديه. هكا خليهم يتقلاو مليح. ونضيفو هنا les épices. les épices هنا واش عندي؟ عندي هنايا راس الحانوت هكذا، عندي فلفل كحل، وعندي كمون. كمون علاه نديروه نضيفوه انا خاطرش الفول ينفخ البطن، فيه les gaz. هذا الكمون باش ينحي les gaz اللي يديرها في البطن تاعنا. هكذا، ونقلي كامل مع بعض، نقليهم كامل هكذا. خليهم يتقلاو مليح مليح. نضيف الماء هنايا. انا هنايا هذيك الكوكوطه راني شاركتها معكم، هذيك الكوكوطه قلت لكم طيب 8 دقائق 10 دقائق تكون طايبه للماكله هكذا. ونمرق، نضيف الماء هكذا ونخليها طيب. نغطي، نبلع الكوكوطه تاعي هكذا ونخليها طيب. نلتقي بعد في صحن التقديم. عفوا هنايا نسيت ما ضفتش الملح، نضيف الملح هنا هذه المرحلة هكذا. نبلع الكوكوط عليه ونخليه يطيب. هكذا هذا هو الفول تاعي بعد ما طاب. شوفوا هكذا، خليه واحد دقيقتين هكذا يعقد يتجمر شوية، بصح نخلي فيه la sauce انايا، يعني حابة la sauce، بصح نتوما الا ما حبيتوش تحبوش la sauce تخلوه مجمر بزاف، خلوه يزيد ينشف من الماء بزاف. هذه ونقدمو. هذا هو نقدمو الفول تاعي هنايا. هذا هو الفول تاعي بعد ما طاب، جا روعه هكذا. تحبي تخليه ينشف، طبعا تحبوش فيه لاصوص، كل واحد والاختيار تاعو كيما يحب هو. هكذا نقدم. هذا هو الطبق تاعنا تاع نهار اليوم، ان شاء الله يعجبكم. إلا عجبكم الفيديو ما تنساوش ال j'aime وال partage و abonner في القناة، commentaire مشجع باش القناة ان شاء الله بكم تطلع. هذه نقولوا ونشكر كامل المشتركات اللي دخلوا جدد معنا، نشكرهم بزاف بزاف، وما ننساش المشتركات القدم، حيهم كامل ونشكرهم من هذا الفيديو، ونوجه لهم كامل تحية المشتركات القدم والجدد اللي معنا، ونرحب بهم في القناة، ونقول لهم شكرا شكرا والف شكر على الدعم. وصلنا لنهاية الفيديو ان شاء الله. هذا هو الفيديو تاعنا تاع نهار اليوم، نلتقي في الفيديو المقبل باذن الله تعالى مع الف سلامه، وتهلاو في روحكم وبزاف بزاف صحتكم.